السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما نقصكم خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. سمحوا لي غبرت عليكم بزاف بزاف، كنت عيانه شوية. المهم البنات، في هذا الفيديو ان شاء الله ما غاديش نشارك معكم شي حاجة اللي زعما، المهم نشارك معكم واحد الحاجة اللي جربتها انا وعجباتني وبغيت نشاركها مع الاخوات باش هما يستافدوا، حيت بزاف بزاف ديال الناس كي زعما كيعانيو وما كيعرفوش المرض ديالهم. بغيت نشارك معكم اليوم هاد الدواء اللي هو المغنيسيوم اوسيماك، وهذا مغنيسيوم 300 ملغرام. هذا البنات كنت مشيت هكا عند الطبيبة، كانوا كيضروني هكا، كنت كنحس براسي هكا عيانه وعندي الم في المفاصل والالم في الاضلع. كنت مشيت عند الطبيبة هكا وعطاتو ليا. زوينة البنات بزاف بالنسبة للناس اللي كيحسوا بالارهاق، الناس اللي كيحسوا براسهم هكا مكتئبين، الناس اللي ما كيجيهمش النعاس، كيبقاو هكا سهرانين، بعض المرات كيبقاو حتى للصباح، الله يحسن العون. كاينين الناس مساكن اللي ما كيقدروش هكا، ما كيجيهمش النعاس في الليل. هاد الناس مساكن راه ماشي غلبتهم انهم هكا يمشيو عند الطبيب نفساني ويخرج لهم بحالي انا، يعني ما غاديش يغلبني انني نمشي هكا عند الطبيب النفساني ويخرج لي هكا الدواء ديال الاكتئاب والدواء ديال الناس. انا ما بغيتش زعما هكا نتعاطى لهاد الادوية، لانه عندهم عواقب اللي كثيرة، خاصك تبقاي ديرهم مدى الحياة. الا ما درتيهمش واحد النهار ولا واحد اليومين كيبداو كدوك الاعراض الجانبية ديالهم. لسر الانسان راه يقدر الى قطع هاد الادوية بدون استشاره الطبيب، الله يسر يقدر يوصل حتى الانتحار. فالدواء ديال هكا ديال الاكتئاب والدواء ديال النعاس فهما صعابين بزاف وصعابين، حتى الا بغيتي تحيديه خاصك تحيديه تدريجيا، وتحيديه الطبيب هو اللي يعطيك شي حاجة بديله لهداك الدواء اللي كتشربي، ماشي غير تجي وتحيديه، لانك كوني متاكدة غادي تمرضي بزاف، وماشي غير غادي تمرضي نفسيا، غادي تمرضي حتى باطنيا. يعني غيضرك المعدة، غيضرك المصران، غيضرك القولون العصبي، غيضرك عظامك، غيضرك مفاصلك، لان هاد الدواء بحال ولف عليه الذات ديالك. كما قلت لكم انا خديت هاد الدواء، كانوا كيضروني هكا المفاصل ديالي، كنت كنحس براسي كئيبة، كنحس براسي مهم راكم عارفين الاعراض ديال الكآبة شنو هي. فهكا مشيت عند الطبيبة، كانت عطاتني دوك واحد العيبات صغارين كنشربهم ديال فيتامين دي، راهم معروفين. ان شاء الله دابا نصور لكم بهم فيديو قصير ونشاركو معكم، ولا ما عرفت وقيله مشاركاها معكم. فيتامين دي هو بحال الزيت كتشربيه، عطاتني هذاك وعطاتني هاد المغنيسيوم. هاد المغنيسيوم البنات ملي كتشربيه كتحسي واخا كيكونوا هكا المفاصل ديالك كيحرقوك ولا الاضلاع ديالك كيحرقوك، كتحسي بواحد الراحة وكترخاي، كتحسي براسك ترخيتي، و même temps كيجيك النعاس. كوني متاكدة واخا تكوني ما كتنعسيش غادي يجيك النعاس. انا حاليا قطعته، حيت ولا كيجيني النعاس بزاف، عرفتو كان غير كنغسل الماعن هكا ديال الفطور، تقريبا كنسالي الماعن ديال الفطور مع ديك 8:30، صافي خاصني نعس، ما غتجيبني الفيقه حتى 4 الصباح، 3:30. بعد مرات كنفيق كنلقى الاذان اذن عليا ديال الفجر، ما كنتسحرش، فقطعته قلت حتى يفوت هكا ان شاء الله رمضان ونعاود ناخذو. هو كتحسي براسك مرخيه كما قلت لكم. الناس اللي هكا ما كينعسوش هذا يليق ليهم بزاف، وما كاينش غير هذا، راه كاينين بزاف ديال الانواع ديال المغنيسيوم. المهم انا جربت هذا راه كيذوب في الماء، كديريه في الماء وكيذوب، مذاقه زوين بزاف، فيه مذاق الحامض، مذاقه زوين بزاف، ما عندكمش مناش تخافوا منه. بنين، ماشي زعما شي دواء اللي حتى انا ما كعنديش مع داك الدواء اللي كتكون المذاق ديالو خايب. هذا زوين بزاف، كما قلت لكم بحال كتشربوا شي عصير. بقيت هذا تقريبا كناخذو لمدة 15 يوم وانا كناخذو. من النهار الاول بعدا كتحسي بالراحه، حتى الا كان عندك الحريق هكا قلت لك في المفاصل، في الرقبة ديالك، يعني العنق ديالك، في الظهر ديالك، ما كيبقاش، لان هذا مغنيسيوم في معدن، يعني فيه هو عبارة عن معادن. كيكون عندك واحد المعدن ديال المغنيسيوم ناقص في الدم او في الذات، فهذا كيعوض لك كمكمل، هذا بحال مكمل غذائي، وفيه 20 وحده، يعني تقريبا راه يديك واحد 20 يوم. انا راه كما قلت لكم راه باقي عندي هنايا، راني ما كملتوش، شربت غير شي 15 وحده، بقات ليا شي 4 يمكن. زوين بزاف. وبغيت نشارك معكم واحد الفانيد، وهذا البنات، هذا الناس اللي مساكن كيعانيو من حاشاكم حرق البول، بالاخص هكا في رمضان. انا من النوع اللي كنعاني من هذا المشكل، لان ما كان يعني كنكونوا صايمين، ما كنشربوش الماء، في النهار، فالكلاوي ما بحال فهمتي. المهم مشكل، يعني الا ما شربتيش الماء كيجيك الحريق حاشاكم ديال البول. فهكا مشيت عند الطبيبة، قلتها ليها، عطاتني antibiotique اللي شربته تقريبا 5 ايام. وهذا قالت لي، وهذا البنات انا نوريكم السمية ديالو، هذا قالت لي البنات فيما جاك الحريق شربيه، واخا تكملي antibiotique شربيه. يعني مثلا جاك الحريق هكا، مثلا حسيتي الحريق في الكلاوي ديالك، حسيتي الحريق في المصران، حسيتي الحريق في النبوله، قالت لي خذي وحده. المرة الاولى كنت مع antibiotique كنت كناخذ جوج في النهار، دابا وليت الا مثلا حسيت بشوية الحرق كناخذ وحده. وصراحة بحال رحمه ربي ما كيبقاش فك نهائيا الحريق. والثمن ديالو راه ما غاليش بزاف، وقيلا الا بقيت عاقل 35 درهم. فيه ثلاثة من هادو في الباكيه، فيها ثلاثة من هادو. عرفتو غير كتشربوا وحده كتحسوا براسكم ارتاحيتو. خذوها البنات اللي كيعانيو من المشكل ديال الحريق، لا في المصران، لا في كتحسوا بالكلاوي ديالكم عاطينكم الحريق، اولا كتحسوا بالحرق ديال البول حاشاكم، فخذوا هذا. وهذا انا نوريه لكم هنايا، خذوا هذا راه زوين بزاف، كيبقى معاكم دائما. يعني المهم هي او انك الا مثلا شدك مثلا الله يستر واحد حرق بول اللي خايب، ضروري كتمشي تاخدي واحد antibiotique يحيد لك هذيك البكتيريا ولا داك الالتهاب. من بعد ما كتحيد لك كتبداي تاخدي هذا. هذا راه بحال مهدئ، بحال هو ما كيعالجش، باش نكونوا صريحين، هذا راه ما كشي كيعالج اولا كيقتل هذاك الالتهاب، لا، هذا فقط مهدئ. يعني مثلا انت خديتي antibiotique ساليتيه، كتبقاي تاخدي هذا باش كتشافاي. اما الا جيتي تاخدي هذا وانت ما خديتيش antibiotique، ف بحال ما درتي حتى شي حاجه، بحال غير كتهدئي هذاك الالتهاب ولا كتهدئي هذيك البكتيريا. فهمتوني البنات؟ هذا ما كان البنات. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. شجعوني باش نبقى دائما نصور لكم الفيديوهات بحال هكا. بزاف ديال البنات كنلقاهم كاتبين التعاليق في الفيديوهات ديالي القدامين ديال الكريمات الخاصين بالوجه، كنلقاهم هكا كيهضروا مع بعضياتهم، وحده كتسول وحده. صراحة والله كنفرح بزاف ملي كنلقى بحال هاد les commentaires وبحال هاد الناس اللي كيبقاو هكا كيهضروا في الفيديوهات ديالي، كنحس بانني درت زعما شي حاجة اللي زوينة الصراحه. الانسان هكا يبقى يتفرج في واحد الفيديو ديال الكريمة ديال الوجه ويبقى هكا يسول خو بحال هكا واش لاق بيك واش هذا، وبعد مرات كيليق بهم وكيشكروني، وانا ما كنكون زعما معاهم في هذوك التعاليق، كيشكروني وكيقولوا زعما شكرا لصاحبه القناة حيتاش عطاتنا هاد الوصفة زوينه. فكنقول لكم لا شكر على واجب، وان شاء الله نبقى نصور لكم هكا بزاف ديال الكريمات هكا، لا نهضر لهم على الايجابيات ولا نهضر لهم على الاضرار. كيف كتعرفوا دائما كنجيب لكم شي حاجة اللي زوينة وما كان عنديش مع الكذوب. انا ما غاديش نكذب عليكم ونقول لكم هاد البوماده راها زوينة وهاد البوماده بيضاتني وتمشي تديريها وتخسر لك وجهك. فدائما كنبغي نقول نجيب لكم شي حاجة اللي انا جربتها ولا جربها شي واحد اللي كنعرفو مزيان ووافقاتو ولا ما وافقاتوش. المهم الاخوات، ديروا لي like، واللي مازال ما اشتركت تشترك وتبارطاجي القناه. يلا تهلاو لي ان شاء الله في راسكم وبسلام عليكم.